شوفي شوفي تسوي كده هذه الاثنين حبتين دي مدري ايش وتقول له صورني. شوفي شايفه وتجي هنا عند القزاز وتقفل على خالد. شايفه؟ لا مريضه مريضه قبل بيتوتي. شوفي تسوي له الحركه. الحمد لله انه قاعد خالد يصور. خليها تستفزك يا خالد. خليها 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 يمي خليها والله تصلحها والله تصلحها والله تصلحها والله. لا خليها يا امي خليها لا تنزل من السياره ولا شيء. شوف بس اهم شيء انه خالد قاعد يصورها. شايفه خليه يزيد عليها. الله يخليك لا توقف التصوير. كل هذه وريه. ايوه كلمت. شوفي كيف الخط موقفتهم يراد تخلينا نمشي والناس كلهم قاعدين يعدوا يحسبوها صادمه يحسبونا شيء. يلا يا بنت خلاص الله يصيبها ان شاء الله. حسبي الله عليها. انت رجال صح؟ المفروض بس شايف انت رجال ولا انت رجال ولا ايش؟ ايش اللي انت رجال؟ هو بس يبغاك تضربها يبغاك تنزلها. خلاص هو يقول لك انت رجال يبغاك انت تمسك غريب هذا شكله. انت سويت لها الحركه دي بصباعك؟ ها؟ سويت لها؟ صورتها